السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ نور. وصفتنا لنهار اليوم حلوة جافة اللي هي كرات الشوكولا. هذه الحلوة بزاف بنينه ومقاديرها بسيطة وتخرج كمية مليحة. نمر للمقادير وطريقه التحضير. هنا خذيت 250 غرام مارغرين طرية، نزيد عليها زوج حبات بيض مع كاس سكر glace ما يعادل 100 غرام. نخلط هاد المكونات مع بعض. وهنا راح نستعمل ال fouet، واللي عندها ال batteur من الاحسن تستعمل ال batteur، تضربهم مليح حتى تحصل على قوام كريمي. هذا القوام هو اللي راح يخلي لنا الحلوة تاعنا خفيفة ريشه وهشيشه. هنا راني زدت زوج مغارف كبار عسيله، ونجي نزيد كاس مايزينا ما يعادل 100 غرام مع 50 غرام pistache مرحي و50 غرام لوز مرحي، ونكمل نخلطهم هكا شوية. ونجي نطم العجينة بالفارينه اللي كنت غربلتها من قبل. ونضيف نص paquet خميره كيميائية ما يعادل 5 غرام. نقعد نزيد في الفارينه ونطم العجينة بالاصابع برك، ما نعجنوهاش. ودوك نمروا للتشكيل. عندي كمية تاع حلوة الترك، واستعملت les moules تاع السيليكون هذا النوع نصف دائرة. خديت هكا شوية عجينه حطيتها في ال moule، نعاود نحيها ونوزنها. راح نوزن كامل هاد العجينة 25 غرام. العجينة تاعي خليتها طرية، ما لازمش تنشفوها خاطرش راح تتشقق لكم. نحكم كريه نفتحها شوية ونحط في الوسط كمية تاع حلوة الترك، نعاود نغلق عليها ونساويها ونحطها في les moules. كما تقدروا تستغناو على هاد les moules، يعني غير تحكموا الحبة وتعمروها وتساويوها وتحطوها في سنيوه تكونوا فرشتوا لها ورق الطهي وطيبوهم مباشرة. انا الفرن راني سخنته مسبقا على 160 درجه، نشعلها غير من التحت، غير نشوفهم نشفوا شدوا روحهم غير شوية نديموليهم ونشعل من الفوق، نخليهم ياخذوا تحميره خفيفة ونحيهم. هاوليك الكاطو تاعي كيفاش طيبته، عطيته تحميره خفيفة من الفوق ومن التحت. ونجوزو لل glaçage. هنا ذوبت 300 غرام شوكولا، نزيد لها مغرفه كبيرة تاع الزيت، نخلطهم هكا مليح ونجي نكلاصيو الحبات. وللتزيين راني خديت كمية تاع الشوكولا درتها في كيس حلواني، وندير خطوط من الفوق يكونوا رقاق، نزيد عليهم رشه خفيفة تاع ال pistache مرحي باش نكسر هذا اللون الابيض مع ورد الشوش، ونساوي الحلوة تاعي نحيلها كامل الزائد تاع الشوكولا من الاسفل ونحطهم في الكيسات. شوفوا هنا الشكل جا بزاف شباب، والكميه اللي خرجت لي 62 حبه. راح نقسم معكم حبه. شوفوا القوام يجي هشيش، même في البنه تجي هايلة، مقاديرها بسيطة وتوالم للعيد. وصلنا لنهاية la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، واذا عجبتكم ما تنسونيش ديروا لي j'aime وتبارطاجيوها مع الاصدقاء. تهلاو في رواحتكم، السلام عليكم.